للسوق اشتري ملابس، اول ما تلقاني، اول ما هاي ماكو، بس بعد ما سال على السعر قبل صرخني 30. شنو ال 30 بالموضوع؟ شك شو مشتري؟ تيشيرت. قبل رقع لك الخام التركي، ليقرا، ما يبوخ، ما تحتر، ما تعرق، يمشي وحده. 30 يمشي وحده، مو ماكو هيج. 30 معدل سرعه، مو ما سعر تيشيرت صيفي. شنو يعني؟ شو تريد؟ ماكو بيبخا شنو؟ ما اعرف. قبل رقع لك البنطلون 25، لعيونك 20. الله، عيوني نزلت لها 5. ماشي. حذاء، تلويزات، يعني شوف اللي يعجبك، ايش قد قياسك. صلخني بالقياس. السعر، النغمه، منتظر اسمع النغمة اني. السعر ايش قد؟ 35. يبو يبو، مو ماكو حذاء، يعني تمشي وحدها، تمشي وحدها هاي الحذاء، يعني ادزها تجيب صمول وتجي. يعني شنو 35؟ ليش؟ منين نجيب؟ اسعاركم غاليه.